ما كان أحد يتوقع أنهم يوصلون لنصف النهائي. ما كان أحد يصدق أنهم يطرحون إسبانيا والبرتغال في نفس البطولة، لكنهم فعلوها. وهلأ في 2026 السؤال مو بس هل يكررون، السؤال الحقيقي هو هل المغرب يقدر يفوز بكأس العالم؟ إذا كنت تحب تحليلات مونديال 2026 دولة بدولة، اشترك بالقناة لأن قدامنا محتوى كبير ما تبغي تفوته. يا هلا بالجميع ومرحبا بكم مرة ثانية في القناة. اليوم بنبدأ رحلة جديدة وسلسلة ما شفت زيها، سلسلة دولة بدولة لمونديال 2026. بنحلل كل منتخب من جذوره، ننظر في نقاط قوته وضعفه، ونشوف الفرص اللي أمامه والمخاطر اللي تهدده. وطبعا في نهاية كل حلقة بعطيكم توقعي الشخصية لمستقبل المنتخب في البطولة. واليوم بنبدأ بأسود الأطلسي، المنتخب المغربي اللي بات الكل ينظر إليه بعين مختلفة بعد مونديال قطر 2022. المغرب ما عاد بالنسبة للعالم ذاك المنتخب الذي تتجاهله، بالعكس صار واحد من المنتخبات اللي تسبب أرق حقيقي لكبار الكرة. خلونا نرجع شوي للوراء ونفهم من أين جاءت هذا القصة. في عام 2022 ذهب المغرب لمونديال قطر وهو في مجموعة وصفها الكثيرون بمجموعة الموت. بلجيكا، كرواتيا، كندا، منتخبات بمستويات عالية ومعروفة. لكن المغرب خرج من هذا المجموعة كأنه يتنزه في حديقة. ليس ذلك فحسب، بل واصل وطرح إسبانيا في دور 16 بركلات الترجيح بعد مباراة عسيرة وصعبة جدا. ثم جاء الإنجاز الأكبر حين أسقط البرتغال، المنتخب الذي يقوده كريستيانو رونالدو، وأوصله للقارة الأفريقية ب0 أهداف. هذان الإنجازان وحدهما كافيان ليدخل المغرب التاريخ. لكنه ذهب أبعد، ووصل لنصف النهائي ليصبح أول منتخب أفريقي في تاريخ كأس العالم يصل لهذه المرحلة. توقف فقط أمام فرنسا، الفريق الذي وصل للنهائي في النهاية. هذا الوصول لم يكن صدفة ولم يكن حظا. كان نتيجة منظومة متكاملة، دفاع منيع، تكتيك ذكي، روح قتالية لا تنكسر، وحارس أسطوري اسمه ياسين بونو. الجمهور العربي والأفريقي انتشر وشعر بالفخر، ومشجع المغرب ملأوا ملاعب قطر بالأعلام والزغاريد. كانت ليالي لن ينساها أحد. والآن بعد 3 سنوات يقف المغرب على أعتاب مونديال جديد. لكن الوضع تغير كليا. في 2022 كان المغرب الحصان الأسود، الجميع يتعاطف معه ولا أحد يخاف منه فعلا. أما في 2026 فلم يعد كذلك. صار منتخبا يحسب له 1000 حسابا. المدربون يدرسونه، المحللون يفككون طريقة لعبه، والمنتخبات الكبيرة تعامله كتهديد حقيقي. وهذا بحد ذاته تحدي جديد يواجهه المغرب، لأن الانتقال من المفاجأة إلى المتوقع هو من أصعب التحولات في عالم كرة القدم. لكن قبل ما نتحدث عن المستقبل، خلونا نفهم التغييرات التي حدثت في المنتخب منذ قطر وحتى اليوم. أبرز هذه التغييرات جاءت على الصعيد الفني. المغرب قرر فتح صفحة جديدة وأسند المهمة لمدرب جديد هو محمد وهبي، الذي تسلم القيادة في 5 مارس. ومحمد وهبي ليس وجها غريبا على الكرة المغربية، بالعكس هو الرجل الذي يعرف هذه البيئة من الداخل جيدا. وهبي هو المدرب نفسه الذي قاد منتخب المغرب للشباب تحت 20 سنة لتحقيق لقب كأس العالم في أكتوبر الماضي، وهو إنجاز تاريخي بحد ذاته يعكس أن الكرة المغربية تبني بشكل صحيح على مستوى جميع الفئات العمرية. فلسفة وهبي في اللعب مختلفة تماما عن ما اعتدنا عليه مع الفريق السابق. الرجل صاحب فكر هجومي بامتياز، ويفضل الخطة التكتيكية 4-2-3-1، وهي خطة تتيح للفريق حضورا قويا في وسط الملعب مع توفير غطاء دفاعي كاف وخطوط هجومية متحركة. هذا يعني أن المغرب في 2026 لن يكون المغرب الدفاعي الانتظاري الذي عرفناه في قطر. سنرى فريقا يريد امتلاك الكرة، يريد ضغط عاليا،
ويريد فرض إيقاعه على الخصم للانتظار ليتكيف مع إيقاع غيره. هذا التحول في الهوية التكتيكية قد يكون السلاح الأكبر للمغرب أو أكبر تحدياته، وذلك يعتمد على مدى نضج اللاعبين في تطبيق هذا الأسلوب. والآن خلونا ننتقل لأهم ركيزة في أي منتخب، وهي اللاعبون. من هم نجوم المغرب في 2026؟ ومن الذي يعول عليه لقيادة هذه الكتيبة؟ أشرف حكيمي هو النجم الأول بلا منازع. لا يحتاج حكيمي لتقديم كبير، لأن من لا يعرفه في عالم كرة القدم فهو يعيش في كوكب آخر. حكيمي ظهير أيمن من الطراز الأول، إن لم يكن الأفضل في مركزه على مستوى العالم الآن. يمثل نادي باريس سان جيرمان في الدوري الفرنسي، ويجمع في أسلوبه بين السرعة الجنونية والقراءة الجيدة للمباريات والقدرة الهجومية النادرة لمدافع. تجربته في الملاعب الأوروبية ضخمة، ومر بمراحل صعبة ونجح في تجاوزها. هو قائد الفريق، صاحب الكاريزما، والرجل الذي يشعل الروح في هذه المجموعة عند الحاجة. في قطر 2022 كان حكيمي نجما ضمن مجموعة متماسكة، وفي 2026 سيكون الإشارة الضوئية التي تقود هذا الفريق. إبراهيم دياز هو الاسم الذي يثير ضجة كبيرة. لاعب ريال مدريد الذي اختار الدفاع عن ألوان المغرب بدلاً من منتخبات أخرى كان يمكنه تمثيلها. هذا الاختيار يحمل في طياته رسالة واضحة، وهي الإيمان بمشروع المغرب وبمستقبله. دياز لاعب من ذلك النوع الذي يجعلك تقف من مقعدك. تقنياته ممتازة، حركته بين الخطوط ذكية، وقدرته على التسديد من مناطق مختلفة تجعله خطراً حقيقياً. لكنه في نفس الوقت يحمل ثقل التوقعات الكبيرة، والملاعب الأمريكية في مونديال 2026